سأل شيخنا عن الجمع لأجل المرض. يكون هناك في الغالب أن البعض ربما يختلف مع الإمام في موضوع هل هذا المطر يعني فيه رخصة للجمع أم لا. هل يقال أن يجتمعوا على الإمام فالإمام يفصل في ذلك إذا جمع يجمعون معه، أو يقال أنه غير ملزم والإنسان الذي يرى أن هذا المطر لا يترخص به للجمع يخرج من المسجد ويصلي الصلاة في وقتها؟ موضوع الجمع والخلاف فيه كبير، يعني يحصل عند بعض الناس نقاش في هذا في مساجدهم، فمنهم من يقول هذا يوجب الجمع أو يبيح الجمع وهذا لا يبيحه، فتقع خلافات بين الناس. الذي يظهر في هذا أن الإمام يتبع رأي أكثر المسجد، ومن كان له رأي مخالف الأفضل أن يصلي معهم بنية النافلة، فيكون قد شهد جماعة فيصلي معهم، ولكن لا ينويها فرضا إذا كان لا يرى صحة الجمع، ويوافقهم في النافلة كما لو دخل مسجدا وهم يصلون وقد صلى فإنه يصليها نافلة، وله أن ينصرف. لكن إذا كان في الانصراف ما يفرق الجماعة أو يوغر الصدور أو ما أشبه ذلك فالأولى أن يتجنب ذلك، والمسألة مما تحتمله وجهات النظر ويحتمل الخلاف، ومثل هذا ينبغي أن لا يتمسك الإنسان فيه برأيه، بل يجري فيه على نحو من المسامحة والمساهلة التي يحصل بها ائتلاف القلوب ويحصل بها اجتماعها. وإذا كان لا يرى الجواز يصلي بعد ذلك إذا دخل الوقت.